السلعة سالات، راه ما بقاتش، الحمد لله. السلام خوتي المغاربه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شوف، بعجاله، هذا الفيديو فيه ثلاثة ديال المواضيع. الموضوع الاول هو بغيت نشكر كاع الناس اللي تاقوا فينا وشراو عندنا la XH 200. صراحة هادشي انا تفاجات واحد المفاجاة كبيره، كيفاش هذا المنتوج هذا لقى واحد الصدى زوين عند الناس. ولكن علاش تنظن بان الطريقة ديال التسويق، الهضرة ديالو على التقنية ديالو، هذا خلاته انه يكون واحد المنتوج اللي بدا كياخذ ثقة في السوق المغربية. الحاجة الثانية اللي بغيت نهضر عليها هي انه راه الحجز اللي بغى دابا، حتى صراحة السلعة سالات، راه ما بقاتش، الحمد لله. اللي بغى الموتور، اللي بغى ال XH 200، l'arrivage ان شاء الله غيكون في الاول ديال شهر 1 ان شاء الله. اللي بغى ديال 2026 وتكون في الوريقات 2026 يمشي يدير réservation باش يستافد من نفس الثمن. هذا هو اللي بغيت نقول لكم. الحاجة الثالثة واللي مهمة هي ما يمكنش ندوزو مرور الكرام alors que الوليدات ديالنا في la Coupe du monde جابوا، مشاو لل finale، ونتمناو لهم ان شاء الله يديو الكاس. الارجنتين راه ما تخلعناش، ها هنا ديما في القلب. خليكم الفيديو الثانيه، ما تمشيوش، لان غنهضروا وغنجاوبوا الناس اللي طرحوا لنا بزاف الاسئلة على ال consommation، على ال freinage ديال ال XH. السلام عليكم.